الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم تسمع. مرحبا بكم في فيديو جديد، في تمرين جديد في داكشي اللي كيتعلق بلا ستابيليتي ديال السيستيم السيرفي افيك لا ريلاسيون ديالو مع لا مارش دو فاز لا مارش دو غار. مزيان، مرحبا بكم في التمرين في لينونسي ديال التمرين ديالنا. مزيان، لينونسي اسيدي ديال التمرين ديالنا هو كالتالي. قال لي كون كونسيدير ان سيستيم دو فونكسيون دو ترانسفير ديالو اون بوكل. اذا كونسيدير مال هذيك لا فونكسيون دو ترانسفير اللي كتعطي لكم اش اون بوكل فاش كاينه. دوكا عندنا اون بوكل اوفير. دونك جي دو بي ايكال ك سور بي بلس 10 لا بويسون 2 لا بويسون 3 افيك ك. هذا راه تري امبورطون تا هو ك سوبيريور ا 0. بروميير كيسيون قال لك اسيدي ديتيرميني اليد ديال الكريتير دو روت لي كونديسيون. عطيه الكونديسيون ديال ك سور ك بور كو لو سيستيم إلي ستابل. بحيث باش نديرو هادشي كلشي راه كندرسو السيستيم ديالنا اون بوكل فيرمي. واحد الاضافه اللي هي تري امبورطون، قال لك السيستيم ديالنا الي بلاسي دون زون بوكل ا روتور يونيتير. هادشي فاش غادي ينفعنا ا روتور يونيتير راه ديجا هضرنا عليه باش نجبدو واحد لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي الي ديال واحد لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفير. مزيان. دوزيام كيسيون قال لك اسيدي ديتيرميني لا فالور دو كا، لا فالور ديال كا pour que la marche de phase ديال السيستيم ديالنا égale à 6 décibels. مزيان. Troisième question, قال لي calculer la marche de phase. عطيه la marche de phase pour cette valeur ديال ك. هذيك لا فالور ديال ك اللي لقينا في الدوزيام كيسيون خاصنا نحسبوا ليه لا مارش دو فاز. مزيان. ديرنيير كيسيون قال لك اسيدي تراسي لو دياغرام دو بورد، لي دياغرام دو بورد دو سيستيم اون بوكل فيرت. اون بوكل فيرت ديال هاد لا فونكسيون اون بوكل اوفيرت et en faisant apparaître 6 marches. ومن بعد ملي غادي نرسمو لا مارش الدياغرام دو بود، لي دياغرام دو بود هاي الدياغرام ديال لي كاع والدياغرام دو فاز، غادي نحاولوا نشوفوا واش فريمون داكشي اللي لقينا هذيك لا فالور اللي لقينا ديال كا، حيت غادي نحتاجوها باش نرسمو هذيك لا فالور غادي نعوضوها هنا، وغادي نشوفوا نفيريفيو واش لا مارش دو فاز اللي تعطات لينا هنا لا مارش دو كال اللي عندنا هنا 6 ديسيبل هي اللي كاينه اللي غادي نجبدو في الدياغرام دو بود، وهذيك لا مارش دو فاز اللي لقينا هنا واش فريمون هي نيت اللي غادي نجبدو من الدياغرام دو بود اللي غادي نرسمو. يا اخوان في الفيديو وديروا واحد لي فور وفيريفيو واش فريمون داكشي نيت هو هذاك داكشي اللي لقيتو اناليتيكمون اللي كان هنا طا كالكول سوا لا مارش دو فاز ولا مارش دو كال لا ميم شوز اللي خرجت لكم الي ديال الدياغرام دو بود ولا لا. ومن بعد لونسيو الفيديو باش تشوفوا صحيح. اوني با. دونك بروميير كيسيون شنو عندنا؟ نديرو هنا الكيسيونات اللي عندنا. La première question قال لك la stabilité. Deuxième question قال لك valeur de K بحيث delta de G égale 6 décibels. Troisième question قال لك حسب لي delta de Phi. Quatrième question bond et la phase et delta de G et delta de Phi. مازال هادشي اللي كاين. دونك نمسحو لي لونسي ديال التمرين ديالنا باش تكون عندنا واحد ليسباس باش غادي نخدمو. مازال. بون بروميير كيسيون قال لك عطيني لا ستابيليتي لي كونديسيون سو كا بور كو السيستيم ديالنا إلي ستابل. On applique le critère de Roth. ولكن avant d'appliquer le critère de Roth, il faut déduire la fonction de transfert en boucle fermée. Alors on sait que donc H de P, la fonction de transfert en boucle fermée égale G de P en boucle ouverte sur 1 plus G de P. درنا هاد لا غولاسيون حيت علاش؟ حيت لو سيستيم ديالنا بلاسي دون زان بوكل ا روتور يونيتير. لو ما كانش هاد بوكل ا روتور يونيتير ما عندناش الحق باش نديرو هاد لا غولاسيون. الوغ مباشرة غادي نديرو الكالكول ديريكت، راه ديجا هادشي راه ديجا تعلمناه. دونك بي بلس 10 على بويسونس 3 بلس ك. دونك غادي نسامبليفيو هاد التيرم على بويسونس متطابق على الدرجة الثالثة. دونك كتعطينا بي على بويسونس 3 بلس
3 مضروب في 10 مضروب في بي ياك. 3 مضروب في 10 شحال؟ 3 مضروب في 10 هي 30 بي على بويسونس 2 بلس 3 مضروب في 10 بويسونس 2 هي 300. دونك 300 بي بلس 10 بويسونس 3 شحال؟ 10 على بويسونس 3. دونك 10 على بويسونس 3 إيكال 1000 بلس كا مازال. دونك هذا هو الكالكول ديالنا. دونك غادي نشوفو لا فالور ولا الأس الكبير الأس أكبر أس عندنا هو 3. دونك غادي نتراسيو هذاك الجدول ديال الروت. كاين اللي كيتراسي الجدول كاين اللي مكيطراش، ولكن أنا بغيت هادشي كلشي باش يكون واضح. دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك بي على بويسونس 3 بي 2 بي على بويسونس 1 بي على بويسونس 0. دونك بي على بويسونس 3 دونك عندنا واحد، غادي نقزو جوج غادي نمشيو لواحد. دونك 300. دونك هنايا راه صافي هذا راه صفر. نقدر نديرو هكا بويسونس 0 مزيان. دونك جوج هو هذا 30. هنا جوج غادي نقصو واحد غادي نمشيو لهذا. دونك 10 100 1000 بلس كا 1000 بلس كا مزيان. دونك إلا بغينا هذا شنو غادي نديرو؟ هذا في هذا ناقص هذا في هذا مقسوم على 30. دونك 30 مضروب في 300. دونك 30 مضروب في 300 دونك إيكال 9000 جوج 3. غادي نقسم منو هاد لا فالور. دونك ناقص 1000 ناقص كا. دونك كنستسمح حيت السباس كبيرة. ومن بعد هاد لا فالور اللي غادي تكون تحت ديال هذا غادي تكون صفر، حيت علاش عندك 3 مضروب في صفر صفر دونك غادي تكون صفر. مزيان. دونك هاد لا فالور إيكال كومبيان؟ غادي إلا بغيناها دونك كنديرو هذا في هذا ناقص هذا في صفر دونك مقسوم على هاد دونك إيكال هادي. دونك 100 1000 بلس كا وهنا غادي تكون فيها صفر. دونك خاطر الروت كيقول لك انا سيدي بلي لي نومبر اللي كاينين في البروميير كولوم خاص كلشي تكون عندهم لا ميم سين. عندنا هذا راه بوزيتيف حيت كا راه تعطي لينا راه بوزيتيف. دونك بلس 1000 راه بوزيتيف هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف. دونك بقى لينا هذا التاب خاص يكون بوزيتيف. الوغ دونك عندنا 9000 ناقص 1000 دونك 8000. ايه 8000 ناقص كا سور 30. Ouais. Est-ce que c'est ça? ناقص 1000. واش هو هادي نيت؟ واش هاد الكالكول هو هذا نيت؟ مزيان. بون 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 بون. Ouais. دونك هي 8000 سي بون. Ouais هذا خاص يكون كبر من صفر. كبر من صفر. Ouais. الوغ هادشي شنو كيعطينا؟ بون مزيان. دونك غادي نضربو هنا في 30 نضربو هنا في 30 دونك غادي تولي عندنا 8000 ناقص كا كبر من صفر. الوغ هادشي كيعطينا بلي كا إلا دينا الكا لهداك الطرف خاص يكون أصغر أو يساوي 8000. دونك ها هو الكونديسيون ديال ستابيليتي. هذا هو الكونديسيون ديال ستابيليتي.